في الثانية الأولى وفي مسافة قريبة لن يدرك أحد أن انفجارا ما قد وقع، فكل ما يقع في دائرة نصف قطرها كيلومتر واحد سيتبخر في أقل من ملي ثانية. عواصف نارية، سحب ضخمة، وأمطار شديدة السمية، و5 مليارات سيموتون جوعا. من الثانية الأولى ومن المسافة صفر حتى بعد سنوات وعلى بعد آلاف الأميال، هذا ما سيحدث للعالم مكان وقوع الانفجار النووي. لكن وقبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. بعد إعلان بوتين التعبئة الجزئية وتهديده المباشر باستخدام أسلحة روسيا النووية، خيم الرعب على قلوب الناس. ففي حال استخدمت الأسلحة النووية قد يشهد العالم أسوأ سيناريو في تاريخه. فبعد عامين قد تؤدي الحرب إلى وفاة أكثر من 5 مليارات شخص من الجوع، وتتسبب الحرب النووية في اندلاع عواصف نارية ضخمة تضخ كميات كبيرة من الدخان السام في الغلاف الجوي، والذي من شأنه أن ينتشر على مستوى العالم ويبرد الكوكب بسرعة. وهذا ما يعرف بالتبريد ويسمى بالشتاء النووي، الذي سيعطل مناخ الأرض ويؤثر على أنظمة إنتاج الغذاء على اليابسة وفي المحيطات. كما ستتدمر طبقة الأوزون من خلال تسخين طبقة ستراتوسفير، مما ينتج عنه المزيد من الأشعة فوق البنفسجية على السطح. من المسافة صفر. بعد ملي ثانية من تفجير القنبلة النووية ستنطلق كرة من البلازما حرارتها أكبر من حرارة الشمس، وكل ما يقع في دائرة الانفجار والتي يبلغ قطرها كيلومترين من بشر وشجر وحجر فإنه سيتبخر حتى قبل أن يعلم أن هناك انفجارا قد وقع. وخلال أقل من ثانية يظهر ضوء ساطع يغطي المدينة، وكل شخص يتمكن من رؤيته سيفقد بصره لساعات. ويحتوي هذا الضوء على طاقة حرارية بإمكانها حرق كل شيء ضمن مساحة 500 كيلومتر مربع. وبعد ثوان معدودة سيتمكن الناس البعيدون عن موقع الانفجار أن يدركوا أن هناك شيئا ليس بالطبيعي قد وقع، ولن يعرفوا ما الذي حدث حولهم. وهنا ستبدأ المباني من حولهم بالانهيار، وسيموت عشرات الآلاف كضحايا انهيار المباني، ويحتجز مئات الآلاف تحت الأنقاض. وعلى بعد 21 كيلومتر من موقع الانفجار سيقف الناس أمام نوافذهم لمشاهدة الغيمة الكبيرة التي شكلها الانفجار، لكنهم لن يدركوا أنه وخلال الثواني القليلة القادمة ستتحطم النوافذ، وقد يصابون بأذى كبير بسبب الصدمة التي أحدثها الانفجار. وبعد ساعات من الانفجار الكبير سيموت الآلاف في المناطق البعيدة بسبب الحروق والجروح. المشافي لن تكون متاحة، والأطباء سيموتون أيضا. وهنا ليس أمام الناس سوى توديع أنفسهم وانتظار اللحظات الأخيرة قبل موتهم المحتوم. وسيبدأ المطر الأسود الذي يحتوي على الإشعاع بالهطول، وكل من يصيبه المطر سيموت في الأيام اللاحقة. وبعد أسابيع من الانفجار فإن كل من تبقى على قيد الحياة حتى في دائرة نصف قطرها 21 كيلومترا سيصاب بالسرطان. قبل حدوث الانفجار. إذا كان هناك تحذيرات بشأن وقوع انفجار نووي محتمل، فإن الإجراءات التي بالإمكان اتباعها هي الوصول إلى مكان آمن أو الدخول بسرعة إلى مبنى قريب. فعندما يحدث انفجار نووي فإن أفضل مكان للمكوث فيه هو الطابق السفلي، ومن المهم تجنب الوقوف بجوار النوافذ لتبقى محميا من الانفجار والحرارة والإشعاع. وإذا كنت في الخارج عند حدوث انفجار نووي فيجب أن تجد ساترا خلف أي شيء يوفر لك الحماية من الانفجار. ومن المهم الاستلقاء على وجهك لحماية بشرتك من الحرارة والحطام المتطاير. كما يجب على الشخص تجنب لمس عينيه أو فمه أو أنفه. وإذا تعرض للإشعاع يجب أن يخلع ملابسه مباشرة ويغسل بشرته بالماء والصابون. هذه أبرز الإجراءات التي يجب اتباعها في اللحظات الأولى من وقوع الانفجار النووي. والآن برأيك، هل يمكن أن تندلع حرب نووية خاصة بعد تهديدات بوتين الأخيرة؟
شاركنا رأيك في التعليقات.